السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بتلاميذ ثالثة إعدادي مسلك دولي أو مسار دولي. إذن هذا الدرس ما قبل الأخير تيست ديدونتيفيكاسيون، اختبار الكشف على الإيونات، تيست ديدونتيفيكاسيون دو كيلك إيون. إذن في هذا الدرس سنقوم بالكشف على بعض الإيونات. هذه الإيونات الموجودة هنا Fe2+, FO3+, Zn2+, Al3+, CO2+. هادو كما كتلاحظوا سون دي كاتيون، إيونات موجبة. وكذلك سنكشف على إيون واحد سالب. واضح؟ إذن أول شيء يعني نتعرف على أهداف الدرس. إذن هذا هو الهدف الأول، أننا سنكشف على الإيونات. والهدف الثاني أن نتعرف كيفية كتابة المعادلة اللي تثبت لنا وجود هذا الإيون. إذن سنتعرف على كيفية الكشف ثم معادلة الترسب، ليكواسيون دو بريسيبيتاسيون، يعني ليكواسيون شيميك، المعادلة الكيميائية. إذن أولا تيست ديدونتيفيكاسيون دي إيون كلورور. إذن سنكشف على إيون الكلور Cl- هذا. إذن كيف سنكشف عليه؟ كما هو مبين في هذه التجربة. إذن للكشف على إيون كلور Cl-، وهذا إيون Cl- سيكون موجود في واحد لا سوليسيون اللي سميتو كلورور الصوديوم. واضح؟ إذا حنا الآن سنكشف على إيون الكلور اللي كيكون موجود في واحد لا سوليسيون اللي سميتو كلورور الصوديوم اللي هو لو صالي، وهذه هي لا فورميل شيميك ديالو، تعقلوا عليها مزيان. Na+Cl-. إذا هذا هو كلورور الصوديوم Na+Cl-. إذا إلا كان عندي واحد لا سوليسيون وفيه Cl-، إذا باش نتأكد أن Cl- موجود في هذا المحلول كنضيف نترات الفضة، نترات الفضة، نترات دارجون، نترات دارجون، نترات الفضة. هاد لا سوليسيون سميتو نترات دارجون Hg+ plus NO3-. ملي كنضيف هاد لا سوليسيون لهاد الانبوب اللي ديجا حنا واضعين فيه Na+Cl-، يعني فيه واحد الايون اللي هو Cl-، كنلاحظوا تكون راسب ابيض بريسيبيتي، هي راسب بلونك، راسب ابيض. هذا الراسب ابيض شنو سميتو؟ سميتو كلورور دارجون، كلورور دارجون كي نواغسي على لوميير، يعني ان هذا الراسب الابيض هذا اللي كيتكون عند وجود Cl- في المحلول، الا خليناه في الضوء كيصبح اللون ديالو اسود. نعيد للكشف عن ايونات Cl- اللي كتكون موجوده في هذا المحلول هذا Na+Cl-، نضيف نترات دارجون Hg+ NO3- في المحلول اللي فيه هذا. كيتفاعل Hg+ مع Cl- وكيعطيونا بريسيبيتي بلون، كيعطيونا راسب ابيض. هذا الراسب الابيض الا خليناه في الضوء كيولي اسود، نعقلوا عليه مزيان. اذا هاد لوبسيرفاسيون، اذا كما هو معلوم دائما اكسبيريونس اوبسيرفاسيون. اذا هاد لوبسيرفاسيون لاحظنا فيها تكون راسب ابيض بعد اضافه نترات دارجون المحلول كلورور الصوديوم، وهذا الراسب هذا الابيض يسود تحت الضوء. اذا قلنا ان Hg+ ملي كنضيفوه لهذاك لا سوليسيون اللي فيه Cl-، Hg+ كيتفاعل مع Cl-. ها هي Hg+ غياجي افيك Cl-. شنو كينتج على هاد لا رياكسيون؟ هذا كينتج عليه بريسيبيتي، ها هو واحد الراسب كيترسب HgCl اللي سميتو كلورور دارجون. كي داير اللون ديالو؟ اللون ديالو ابيض، لكن الا بقى في الضوء تيولي اسود. نعقلوا عليها مزيان لاننا نحتاجوها من بعد، لان هناك في الكشف عن ايون اخر كذلك ينتج راسب ابيض. اذا هذه الفقره الاولى من الدرس. رومارك ليون دارجون Hg+ est appelé ion détecteur، يعني هو الايون اللي كيكشف لينا. لاحظتوا لانه هو اللي كيتفاعل مع Cl-. وهذا المحلول كامل اللي فيه Hg+ و NO3- تا هو كنسميوه سوليسيون ديتيكتريس، يعني المحلول اللي كيتثبت لينا
اكد لنا وجود سي ال موان في لا سوليسيون، لانه الا كان لا سوليسيون في لا سوليسيون سي ال موان وضفنا ليه هاد لا سوليسيون كيعطينا رصيد ابيض. اذا نمر الى الفقره الثانيه تيست. دونك في الفقره الاولى شفنا كيفيه الكشف على السي ال موان، يعني كيف نكشف على لي زانيون، على اللي عندهم شحنه سالبه. اذا نستعمل نترات الفضه، نترات دارجون للكشف على السي ال موان. من بعد الفقره الثانيه سنرى كيفيه الكشف على الكاتيونات، واللي الكشف على لي كاتيون يعني الايونات اللي عندها شحنه موجبه نستعمل محلول واحد اللي هو هيدروكسيد الصوديوم. دونك تيست ديدونتيفيكاسيون دي زيون ميتاليك. شكون هما لي زيون ميتاليك؟ هو ليون ديال لو فير Fe2+, وليون ديال لو فير 3 Fe2+, والايون ديال الكويفر CO2+, والايون ديال الزنك Zn2+, و Al3+. ومن طبيعه الحال هاد لي زيون هادو راهم غادي يكونوا في واحد المحاليل، راه ماشي ايون هما راهم في محلول، ميمكنش يكون ايون بوحدو، لابد خصو يكون في لا سوليسيون. دونك CO2+ تيكون في واحد لا سوليسيون اللي سميتو سلفات دو كويفر. هاهي سلفات دو كويفر، خصني نحفظ السميه ديالهم، سلفات دو كويفر. و Fe2+ كيكون في واحد لا سوليسيون اللي سميتو سلفات دو فير 2. و FO3+ كيكون في واحد لا سوليسيون اللي سميتو سوليسيون دو كلورور دو فير 3. و Zn2+ كيكون في واحد لا سوليسيون اللي سميتو كلورور دو زنك، هي لا فورميل شيميك ديالو. و Al3+ كيكون عندنا في هاد لا سوليسيون اللي سميتو كلورور دالومنيوم. الا لاحظتوا معايا بالنسبه للF3+ والAl3+ ديما معاهم 3Cl سهل عليك الحفظ، اللي فيهم 3+ كيكونوا مع 3Cl، وهذا كنسميوه كلورور دو فير 3، وهذا كنسميوه كلورور دالومنيوم. بقاتنا لو Fe2+ و CO2+ كيكونوا مع SO4 2-، صافي. و Zn2+ كيكونوا مع 2Cl-. واضح؟ اذا هاد ثلاثه كيكونوا مع Cl-، لكن FO3+ اللي فيهم 3 تيكونوا مع 3Cl-، واللي تيكون فيهم 2 Zn2+ اللي فيه 2 تيكون مع 2Cl-. هادشي باش نيكيليبريو الشحن. عندنا هنا 3+ وهنا 3 فوا 3 فوا 1 راه هي 3- مع 3+ هي 0، لان لا سوليسيون ضروري خص يكون ايكيليبري مزيان. دونك هادو هما لي زيون اللي غنكشفوا عليهم، وهاد لي زيون راه كاينه في هاد لي سوليسيون. واضح؟ اذا نعقلوا مزيان على لي سوليسيون اللي غنكشفوا عليهم على لي زيون. اذا عندنا CO2+ و Fe3+ و Fe2+, و Zn2+ et Al3+. واضح؟ هذه هي الخمس كاتيونات اللي سنكشف عليها في الفقرة الثانية. ونستعمل هيدروكسيد الصوديوم. إذا للكشف على هذه الإيونات الخمسة نستعمل هيدروكسيد الصوديوم اللي لا فورميل شيميك ديالو Na+ بلس HO-. سي كلير؟ هذا عنده جوج سميات، يا اما كيعطاك في الكونترول ولا في ليكزامان فينال سوا لا سود حتى يرى الاسم ديال هذا، و بيان ليدروكسيد دو صوديوم. واضح؟ تري بيان. اذا غناخذوا واحد هاد المحاليل. الانبوب الاول غيكون فيه لا سوليسيون دو سلفات دو كويفر، الانبوب الثاني يكون فيه سلفات دو فير 2، الانبوب الثالث كلورور دو فير 3، الانبوب الرابع كلورور دو زنك، اي الانبوب الخامس كلورور دالومنيوم. ثم سنضيف لكل انبوب Na+ HO-، يعني لا سود، ونلاحظ ماذا سيحدث. اذا هذه التجربه بعد اضافه لا سود ضفنا لهاد لا سوليسيون لا سود، وضفنا ليه لا سود، وضفنا ليه لا سود. سي كلير؟ يعني ان في هاد المحاليل كاملين ضفنا لا سود. واضح؟ اذا هاد لا سود هذه غنضيفوها لهاد المحاليل، المحلول هذا، وكذلك سنضيفها الى المحلول الثاني والثالث والرابع والخامس. واضح؟ سنضيفها لجميع هاد المحاليل هذه. مفهوم؟
ثم نلاحظ ما الذي سيحدث. إذا في الأنبوب الأول اللي فيه Cu2+, تكون كما فويي تكون راسب أزرق. في الأنبوب التالي اللي فيه FO2+, تكون راسب أخضر. وفي الأنبوب الثالث اللي فيه FO3+, تكون راسب بني عنده لون الصدى. وفي الأنبوب الرابع تكون راسب أبيض، فويي هو راسب أبيض. في الأنبوب الخامس تكون راسب أبيض كذلك. تري بيان. دونك هذه هي لوبسيرفاسيون. هنا تكون راسب لونه أزرق CO2+، في لا سوليسيون اللي فيه CO2+. في لا سوليسيون اللي فيه FO2+ تكون راسب أخضر. في لا سوليسيون اللي فيه FO3+ تكون راسب بني. في لا سوليسيون اللي فيه ZN2+ تكون راسب أبيض. واللي فيه AL3+ تكون راسب أبيض كذلك. كونكليزيون، خلاصة ديال هاد الفقرة هادي. دونك لي سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم هو لا سوليسيون ديديكتور. هاد لا سوليسيون هذا هيدروكسيد دو صوديوم يعني هو المحلول الكاشف اللي كنكشفو به على وجود هاد الأيونات هادي. utilisé dans la détection des ions cuivre 2 Fe2+, FO3+, اللي كنسميوه لو فير 3 وهذا كنسميوه لو فير 2. وكذلك كنشوفو به على ZN2+, وكنشوفو به على ايون الالومنيوم Al3+. دونك غنحاولوا نلخصوا هاد المعطيات كامله في هذا الجدول هذا. اذا هنا عندنا الملاحظات ديالنا، وهنا غنديروا لي زيون ايدونتيفي الايون اللي كنبحثوا عليه. هنا كنبحثوا في الانبوب الاول بحثنا على CO2+، وفي الانبوب الثاني بحثنا على FO2+، وفي الانبوب الثالث بحثنا على FO3+، وفي الانبوب الرابع على ZN2+، الثالث الرابع على ZN2+، والانبوب الخامس بحثنا على AL3+. هذا بالنسبه لي زانيون. وتلاحظوا في هذا الجدول انه ملخص ضفنا فيه حتى Cl-. واضح؟ اذا للكشف على هاد لي كاسيون هادو استعملنا هيدروكسيد الصوديوم Na+HO-. وللكشف على هاد الايون استعملنا نيترات دارجون Ag+NO3-. واضح؟ اذا هنا ملي ضفنا هاد لا سوليسيون ديديكتور لهاد لا سوليسيون اللي كان فيه CO2+ SO4 تكون راسب ازرق. في لا سوليسيون اللي فيه FO2+ تكون راسب اخضر. في لا سوليسيون اللي فيه FO3+ تكون راسب بني عنده لون الصدى لا كولور دو لا غوي. وفي الانبوب الرابع اللي فيه ZN2+ تكون راسب ابيض جيلاتينو. راسب ابيض جيلاتينو، هذه الاضافه خصكم تعقلوا عليها مزيان. وهناك طريقه اخرى لمعرفته سنذكرها ان شاء الله. كذلك في الانبوب الخامس اللي فيه Al3+ تكون راسب ابيض في هذه التجربه هذه اللي ذكرنا من قبل. جيد. اذا هاد ليكواسيون هادي كما كتبنا ليكواسيون ديال لا بريسيبيتاسيون ديال كلورور دارجون، كيفاش كيتكون كلورور دارجون HgCl. دابا نشوفوا كيفاش كينتجوا لنا لي بريسيبيتي ديال هاد لي كاتيون هذا. دونك بالنسبه للCO2+ كيتفاعل مع 2 تحفظ كيتفاعل مع 2HO- وتعطينا CuOH2. لا ميم شوز FO2+ كيتفاعل مع 2HO- هاد الموا راه كاين تما سي كلير، وكيعطينا FeOH2. دونك هذا هو هذه هي لا فورمول شيميك ديال البريسيبيتي FeOH2. بريسيبيتي كيدير لا كولور ديالو فيرت. لاحظتوا الالوان راه كتعني اللون ديال لي بريسيبيتي، وهذا عنده لا كولور بلو. وعند الكشف على FO3+ تكون راسب لونه لون الصدى، لا فورميل ديالو FeOH3. وعند الكشف على ZN2+ تكون راسب، اذا هذا هو الراسب الابيض جيلاتينو اللي تكون عند الكشف على ZN2+. وللكشف على Al3+ يتكون راسب Al، لا فورميل شيميك ديالو AlOH3 لونه ابيض
دونك غنشوفوا الطابلو هذا الطابلو كيلخص لنا الدرس. دونك عندنا لي زيون Fe2+, Fe3+, CO2+, Zn2+, Cl- Al3+. دونك هادو هما لي زيون اللي غنكشفوا عليهم. باش نكشفوا على Fe2+ كنستعملوا لا سود. دونك بالنسبه لي كاتيون توجور كنستعملوا لا سود بيان هيدروكسيد الصوديوم Na+HO-. واضح؟ تري بيان. لا سوليسيون اللي تيكون F في Fe2+ وكنضيفوا ليه Na+HO- يعني كنضيفوا ليه لا سود كيتكون لينا واحد البريسيبيتي اللي عنده لا كولور فيرت، عنده اون كولور فيرت ولا بريسيبيتي فير. و لورسكون ايدونتيفي FO3+ كيتكون لينا بريسيبيتي عنده لا كولور دو لا روي. CO2+ كيتكون لينا بريسيبيتي عنده اون كولور بلو. Zn2+ كيتكون لنا بريسيبيتي بلون، واضح عند لونه ابيض. Cl- بلون كيتكون بريسيبيتي بلون كي نوارسي ا لا لوميير. دونك عندنا هنا بلون وهنا بلون، هذا نوارسي ا لا لوميير وهذا لا. لا ميم شوز Al3+. ملي كنبغيو نكشفو على Al3+ كيتكون لينا بريسيبيتي بلون، لكن هذا بلون نوارسي على لا لوميير وهذا بلون. كيفاش نميز الا تكون ليا بريسيبيتي بلون بريسيبيتي بلون؟ ملي كنميز ما بين البريسيبيتي ديال Zn2+ والبريسيبيتي ديال Al3+. هذا بلون جيلاتينو كما شفنا في الطابلو من قبل. دونك Zn بلس كيتكون لنا راسي بلونه ابيض جيلاتينو، بالعربيه ابيض هلامي، بلون جيلاتينو ابيض هلامي. لكن في الالومنيوم بلون لونه ابيض. واضح؟ هذا الفرق بيناتهم. الزنك بلون جيلاتينو والالومنيوم بلون. لي فورميل شيميك، لا فورميل شيميك ديال بريسيبيتي ديال لو فير اللي هو فير FOH2 ديال FO3+ FOH3، يعني كان دائما Fe2 عندي OH2 FO3 عندي OH3 CO2+ كولور ديالو بلو ولا فورميل شيميك ديال بريسيبيتي CuOH2. لا ميم شوز لو Zn2+ ZnOH2 يعني Zn2+. AgCl مع Cl-. عقلوا على هاد لا فورميل شيميك AgCl Al3+ AlOH3. Voilà les équations. C'est clair? Donc Fe pour Fe2+, Fe2+ plus 2HO- qui atteint FOH de précipité verte. FO3+ plus 3HO- qui atteint précipité de la couleur de la rouille FOH3. CO2+ plus 2HO- qui atteint CuOH2. Zn2+ plus 2HO- ZnOH2 qui atteint le précipité. Ag plus Cl- qui atteint AgCl. Al3+ plus 3HO- qui atteint AlOH3. Donc voilà le résumé de la leçon كامل في هذا الطابلو هذا. C'est clair? Donc pour identifier les cations كنستعملوا la soude. Pour identifier Cl-, on utilise le nitrate d'argent. Donc خصكم تحفظوا هذا الطابلو هذا. وبالتوفيق للجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.